اليوم سويت لكم الطحينية، حلاوة طحينية. شوفوا شقد حلوة هاي حلاوة طحينية سويتها اليوم. وهي البارحة سويت chocolate، white chocolate with marshmallow. شوف شقد حلو، white chocolate with marshmallow، وبي جوز ولوز وفستق. ال chocolate، white chocolate ويا مارشميلو. والثاني اليوم سويت حلاوة طحينية كلش طيبة، إن شاء الله تعجبكم الحلاوة الطحينية وال white chocolate. تحياتي لكم وأهلا وسهلا بكل يشارك وما يشارك باللايكات، follow التيك توك. تحياتي للكل.